مرحبا يا أصدقاء، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير، وأنا متحمس جدا لمشاركتكم هذا الفيديو، وهو أمر مثير للاهتمام. الفيديو ديال اليوم الدراري على الشرطي اللي رفع السلاح ديالو على العسكري. اليوم جيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا ونعطيكم الرأي ديالي، اللي هو غنبداو بالراتب ديال العسكري والراتب ديال الجندي. كما تعرفون يعني الجندي راه عنده قيمة كبيرة الدراري بزاف على الشرطي، هذه راه حاجة معروفة. والتدريب يعني مدرب اكثر من الشرطي وبزاف ديال الحوايج، وما خاصوش يرفع السلاح على الجندي، هذه اول حاجة. ما خاصوش يرفع السلاح. كما كتشوفوا هنا كيقول ليه هبط ركع على الارض، هو راه ما غاديش يركع على الارض واخا تيري فيه. علاش؟ حيت حامل هنا الله الوطن الملك، وباللبسه ديالو راه ما غاديش يمكن يهبط الارض. يتفاوض راتب العسكري في المغرب حسب الرتبة والدرجة والخبرة، بالإضافة إلى بعض العوامل الأخرى مثل طبيعة العمل والموقع الجغرافي بشكل عام، يعني على حسب بلاصة اللي فيها أنت. تقدير متوسط الرواتب على النحو التالي: الجندي يتراوح الراتب الشهري للجندي بين 1050 حتى 1500 درهم. ضابط صف يتراوح الراتب الشهري لضابط صف بين 1500 إلى 2100 درهم. الضابط يبدأ راتب الضابط من 2100 درهم ويصل إلى 14000 درهم. للقائد العام للقوات المسلحة الملكية. ملاحظة، هذا مجرد تقدير، يعني ماشي زعما غيكون هادشي 100%، يعني قدرت لكم. يستفيد العسكريون في المغرب من مجموعات من المزايا، منها التعويضات العائلية تمنح للعسكريين المتزوجين والذين لديهم أطفال، تعويضات السكن تمنح للعسكريين الذين لا يملكون سكنا خاصا، التأمين الصحي يتمتع العسكري وعائلاتهم بتغطية صحية شاملة، الإجازات يستحق العسكري الحصول على إجازة سنوية ومرضية، التقاعد يستفيد العسكريون من النظام تقاعد خاص. انتم كما كتشوفوا الفيديو ديال الشرطي كيفاش كيقول لي هنايا، كيقول لي ركع، يقول لي وتش، انت فين وتش؟ راه واخا تيري فيه ما يوتش لك الارض. كيفاش هو مكسوتو؟ صاحب الجندي كان كيصور وجا الشرطي وضرب ليه التليفون، طاح ليه من ايده. يعني في نظركم نتوما شكون اللي غلط هنا؟ حيت بزاف ديال الفيديوهات كيهضروا على ان الجندي هو اللي غلط. الجندي كيقولوا هرس كسر الشرطي اسنانه، يعني غير فاش بغى يطيح ولا ما عرفش، دازت في الفيديو هما كما كتشوفونا ملي بغينو ضربوا يمكن بال casque ضربوا على اسنانه. ولكن يعني انا على ما كيبان ليا في هذا الموضوع هذا الشرطي هو اللي استحق العقوبة. علاش؟ يعني ما خاصوش يرفع السلاح ديالو على الجندي. وكنتمنى تخليو الراي ديالكم في التعاليق، كلشي يكتب تعليق هنا ويخلي ليا شكون اللي غلط، واش الشرطي او الجندي.